السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعد الله أوقاتكم بكل خير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في لمساتي. كنتمنى إن شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم. اليوم عاوتاني جيتكم فيديو جديدة، كنتمنى إن شاء الله تعجبكم. إلا كنتي أول مرة كتشوفي القناة ما تنسيش تضغطي على الزر الأحمر اشتراك أو لا صابوني أو لا سبسكرايب مع تفعيل الجرس باش توصلي بكل ما هو جديد، وما تنسيش أيضا تشجعيني باللايك وفرجة ممتعة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الطريقه ديالي باش كنرقد الحامض اولا باش كندير الحامض المصير. صراحه كيبقى مده طويله، يعني حتى كيسالي، يعني يقدر يبقى حتى العام اولا اكثر، وكيبقى ناجح وما كيخسر مع حتى حاجه. فكيف العاده الا كيهمك الموضوع تابع معي الفيديو الى الاخير وفرجه ممتعه. بالنسبه للحامض فهو فيه نوعين، يعني كاين الحامض البلدي وكاين الحامض الرومي. بالنسبه للحامض البلدي كيكون مكور يعني نوعا ما اولا شويه، يعني الشكل ديالو سبحان الله متميز على الرومي. وبالنسبه للرومي راه هو اللي في هذيك الشبكه الصفراء، يعني راه معروف، هو اللي كتلقاوه بزاف متواجد في الاسواق، ولكن سبحان الله البلدي كيتميز عليه بواحد النكهه وواحد الرائحه خاصه، وفي نفس الوقت حتى في الشكل. فالحامض المصير يعني كيجي بزاف في البلدي، كيجي اكثر من رائع، ولكن الا ما كانش متوفر البلدي بطبيعه الحال حتى الروميه في بالغرض. انا هنا راه رقدتهم بجوج. كيف ما شفتوا حبيباتي خديت الحامض ديالي وغسلته جيدا بهذيك الشيطه، يعني باش هكذا تحيد منه كاع الاتربه اللي في القشره ديالو، يتنقى جيدا. ثم من بعد كنحيد ليه داك المنبت ديالو اولا المكان اللي كيكون معلق في الشجره منه، وكنحدد فيه شقوق اولا كندير فيه الشقوق بالسكين، ماشي كنقطعو ولكن غير كنشقو حتى الاسفل وكنحبس باش هذوك الشقوق نعمرهم بالملحه. ولاحقا الا احتاجيت يعني ربع حامضه هكذا مصيره كنهز داك الربع فقط وكنرجع الباقي. ثم كناخذ اناء زجاجي وكنبدا نعمر الحامض ديالي بالملح، يعني كنعمر هذوك الشقوق جيدا بالملح، وكنبدا نرتب الحبات ديال الحامض عندي في القنينه زجاجيه من الافضل. يعني تجنبوا البلاستيك بحال هاد المخللات، لان كيف ما كتعرفوا البلاستيك ماده كتفاعل جيدا مع المواد الحمضيه ومع الملح ايضا. فلسلامه صحتنا ضروري اننا نستعملوا اناء زجاجي، لان الزاج يعني كيكون امن. كنعمروا الحامضه ديالنا بالملح وكنبداو نوضعوا واحده تلو الاخرى حتى كنملؤوا القنينه اللي عندنا، ومن بعد كنضيف كميه ديال الملح اخرى من الفوق وكنعمر عليه بالماء. يعني هذه هي الطريقه ديالي. ممكن انكم تضيفوا واحد نصف كاس ديال زيت الزيتون باش يجي لكم الحامض معلك اولا معسل، ولكن انا ما كنفضلش الصراحه هذيك الطريقه، يعني كيعجبني نديرو بهذه الطريقه، يعني ما كنديرش فيه زيت نهائيا. فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولا. بعد ما كنملأ الاناء كله بالماء يعني حتى الاعلى كنغطيه مزيان، يعني كنسدو جيدا وكنكتب فوق منه التاريخ باش نعرف التاريخ فاش رقدت الحامض، باش نعرف امتى نبدا نستهلك منه. فمن بعد مرور يعني تقريبا 20 يوم حتى الشهر يعني كيكون الحامض جاهز لانك تبداي تاخذي منه، وكل ما يعني بطالة المده كيكون يعني كيف ما هو. شرط واحد فقط هو انك ملي تبغي تجبدي منه الحامض نهائيا ما تستعمليش يدك نهائيا، يعني فقط كتستعملي ملعقه او لا شيء هكذا شيء اداه يعني باش تجبدي الحامض. نهائيا ما تدخليش الاصبع ديالك لهذاك الماء، لان هذاك السائل الى دخلتي الاصبع ديالك فيه البكتيريا صافي كيتعفن لك هذاك الحامض كله وكيضيع، يعني كيولي هاري، كيولي بحال كيذوب، يعني كيخسر لك الحامض ديالك. سواء الزيتون او الحامض نهائيا ما تقيسوش بصبعكم الا كان مرقد باش يبقى لكم مده طويله حتى يسالي ما يخسر ليه حتى شي حاجه نهائيا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحامض ديالنا بعد مرور مده على الطرقات ديالو، يعني وجد. راه كيف ما شفتوا القرعه راه بدات كتخوى لانني استعملت منه بزاف ديال المرات. كنتمنى ان شاء الله الطريقه والشرح يكون واضح بالنسبه لكم، وكنضرب لكم موعد كيف العاده فيديو جديده. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.